بلو ماونتنز. هيدي الغابة أشبه بمنطقة كبيرة موجودة بأستراليا، إلها تاريخ قديم وكتير مهم. أسرار ومفاجآت رح نشوفها بهالفيديو. بالجزء الأول زرنا أول محطة بالبلو ماونتنز اللي اسمها 3 سيسترز، وعرفنا قصتها الأصلية أو الأسطورة بالنسبة للأبريجينال. بهيدا الفيديو الجزء الثاني رح نروح على سانيك وورد. هونيك رح ننزل على قلب الغابة تنكتشف أسرارها. ونزلتنا وطلعتنا من هالغابة رح تكون بطريقة غريبة، رح تكون بأكتر من ترين معلقين بين السما والأرض بطريقة أشبه بالعجيبة. وبآخر الفيديو رح نشوف ردة فعل رفيقي مايكل وقتها شاف التلج لأول مرة بحياته. فقبل ما نبلش ما تنسوا تعطوني اللايك وتشتركوا بالشانل إذا ما كنتوا مشتركين، واللي بيحب ينشر الفيديو تيوصل لأكتر عدد ممكن. وخلينا نبلش. شو يا مايكل، تستحق هيدي زيارة السيستر؟ عم هلكنا تسلمنا عليها. سلمت عليها انت؟ سلمت عليها طبعا. كيفها؟ منيحة؟ منيحة كتير منيحة. اخ عن جد مش معقول. الدراج صعبين وضايقين، وهلا اليوم كتير هوا. هلا هون بالثري سيسترز نحن مغادرين هيدا الموقع، رايحين نصور بمطرح تاني، بس هون في كتير تراكس. اوكي، اللي بيحب يعمل هايك، اللي بيحب يمشي وهيك، هون في كتير تراكس، في اكتر من 15 تراك بتقدروا تمشوا فيهم، وكلهم تقريبا صعبين. في منهم هينين بس قصار، بس في منهم صعبين وطوال. هيدا اللي بدي اقول لكم اياه، اللي بيحب يمشي بيقدر يجي لهون، وكل شيء كل تراكس فور فري. أنا كل ما اشتاق إليها أروح وأسأل عليها كل ما اشتاق إليها أروح وأسأل عليها حبي ليك هي أفراحي وأهاتي، هي أغلى من حياتي. نحن وصلنا هلأ، صفينا. بدي أقول لكم شغلة رح تتفاجئوا فيها، اللي عم يحضروني بلبنان رح يتفاجئوا فيها، إنه هلأ هون هيدا مبنى 3-4 طوابق، باركينج فري ببلاش. اوكي، يعني المبنى هون معمول بيجوا بيصفوا العالم ببلاش، ما بيدفعوا ولا ليرة. طيب نحن هلأ فتنا لأنه في الكوفيد 19 الكورونا فيروس عم بفوتونا قسم، يعني جروب ورا بعضه، مش كل العالم تفوت مع بعضها، والحجز اونلاين. بس نحن وصلنا لهون ما كنا حاجزين، وصلنا لهون قالوا لنا اونلاين، فتنا دغري. نحن واقفين من برا، بتفوتوا على الويب سايت وبتحجزوا. اتس ايزي، يعني التيكت $50 استرالي. كل مره بقول لكم استرالي حتى ما تضيعوا. طيب نحن هلا فتنا، رح نطلع بهيدا الترين لحتى نقطع من جبل لجبل. رح يكون ما في شيء تحتنا، معلقين بالهواء، وان شاء الله بتكون اكسبيرينس حلوه.
طيب ما بعرف اذا سامعين في حدا عم يحكينا معلومات عن هيدا المطرح. نحن هلا وقفنا علقنا بالهواء باعلى نقطة بهيدي اللي نحن بالريل اللي نحن قاطعين فيها، تلفريك بنسميه اور وات ايفر، 220 متر فوق السطح السيرفس اللي نحن قاعدين فيه. اللي بدي اقول لكم اياه، نحن هلا عم نطلع الصور اللي كنتوا عم تشوفوها او اللي عم تشوفها هلا، هي البلو ماونتن. بلو ماونتن هي غابة كبرها 11400 متر مربع. إذا بدي أعطيكم قد إيه، يعني إذا بدي أفهمكم قد إيه كبيرة، لبنان كبره 10452. هيدي الغابة وحدها كبرها 11400، يعني هيدي الغابة بس هيدي الغابة أكبر من بلد لبنان. عم تخيلوا معي؟ على فكرة كمان هيك شغلة صغيرة بقلب هيدا الترين هون وراي تحت مثل ما شايفين العالم توقف على الازاز. اوكي، في ازاز ترانسبارنت هون تحتكم مثل كأنكم واقفين على هوا، يعني ما في شيء، يعني ازاز واقفين على ازاز وكل شيء تحتكم مبين. خلصت هيدي اول رحله، رح نروح هلا ننزل بالترين الثاني تننزل على قلب الغابه. تخيلوا معي انه هيدا اللي نحن هلا طلعنا فيه قطع بهيدا الوادي هون، هيدا هو وراي قطع all the way لهونيك من جبل لجبل. Alrighty, welcome Okay. on board the World Super Trail. My name's Cameron. It's going to take us down into the Jefferson Valley Rainforest. هلا حننزل I think بالجبل. a lot of all your use and valuable items. It is quite the steep ride. Here we go. كويت ستيف عم بيقلنا انه نزلي شوي قاسي. عجد تشوفوا هلا مالله منظر. طيب نحن وصلنا هلا. Plenty of time. It's only about 400 meters away, so take your time. But thank you for joining me on the بعده World الشاب Super عم Trail. يحكي، I عم hope you enjoyed بفسر your لنا. time down here in مش the عم بسمع rainforest. شيء بس Yeah, انه takeaway is لايكو at 3 سيسترز من هون 12:45. See you مبينين. later. حبيتها؟ جميلة. حلوة؟ عن جد؟ مش تقول لي جميلة. اتس فيري ستيب بس جميلة. بتنزلوا فيها هيك نزلة كتير قوية، والحلو فيها انه بس تطلعوا بوجهكم بتطلع السما. يعني ما بعرف بدي افسرلكم، بالصور مش كتير مبينة، بس فكرتها انه انتم نازلين بقلب الترين والسما ما بدكم تطلعوا لفوق لتشوفوا السما، كل اللي عليكم تعملوه تطلعوا قدامكم لانه انتم نازلين اوريدي، صارت السما بوشكم. يعني فكرة كتير حلوة. لما تيجوا حاولوا تاخدوا الفيرست سيت، هتبقى مور انترتيننج. مظبوط على طول جربوا كونوا اول شيء. نحن قعدنا ورا ما شفنا كثير قصص، بس اتس اورايت. طيب هلا رح اعطيكم شوية معلومات عن البلو ماونتنز. اول شيء البلو ماونتنز بال 1700 قبل ال 1788 كانت البلو ماونتنز مقسومة لقسمان.
أول قسم كان اسمه كارمارثن هيلز، وتاني قسم كان اسمه لاند داون هيلز. كانوا مسمين من قبل امبراطور، لأنه بتعرفوا قبل احتلال أو شيء، سو كانوا مسمين من قبل حدا اسمه فيليب، امبراطور فيليب. بعدين بعد 1788 قرروا الابريجينال والعالم انه ليه بدنا نسميها مثل ما هن مسمينا، نحن بدنا نسميها مثل ما بدنا. اجوا طلعوا هيك، بما انه انتم بتعرفوا انه باستراليا الاسترالية خاصة الابريجينال كتير بيحبوا النيتشر، بيحبوا الطبيعة، كل حياتهم بالطبيعة وبيعيشوا بالطبيعة. ف اجوا طلعوا هون هيك بهيدي الدنيا، لقوا انه الجبل لونه ازرق، فهيدي ظاهرة مش طبيعية حتى، يعني جبل لونه ازرق مثل ما عم تشوفوا بالصور هلا. فقالوا ليه ما بنسمي هيدي المنطقة بلو ماونتنز؟ طيب هلا من وين اجت تسمية البلو ماونتنز؟ الفكرة انه هيدي الغابة هون البلو ماونتنز مثل ما قلت لكم كبرها 11400 كيلومتر مربع، يعني شيء كتير كبير، اكبر من لبنان. وهي غنية بشجرة، هيدي الشجرة بتعمل مثل زيت، هيدا الزيت بيعطي لونه على ازرق. اوكي، في عالم بتقول انه لانه الجبال كتير بعيدة فالهواء قدامها وفي خطايطة وهيك بيعطي شكلها على شكل ازرق، بس هي مش هيدي فكرتها. يمكن هالشي بيساعد لحتى يعطي ازرق زيادة اللون، ولكن فكرتها انه في كتير شجر هون نوعهم بيعطي زيت، هيدا الزيت لونه جاي على ازرق. مشان هيك بس تطلعوا بهالغابة بتلاقوها كلها سوا ازرق. Next time. next We'll time. make it. I was to have a walk up once. My friend came here. I think that was last year. They had a bushwalk Yeah, in here, exactly. and then they got lost. At 3:00 in the morning, they got saved. All the helicopters and the rescue team came. Wow. I think around 12 people of them. They just walked and lost in Bro Mountains. Yeah. فكرني بجوراسيك بارك. جوراسيك بارك بده يطلع لك شي ديناصور هلا يعني. يا مسهل. ما تقطعش انت بس ايدي. عن جد هلا هون قدام شوي يمكن في ديناصور. ليكوا يا جماعة هلا مايكل بده يطلع مثل طرزان لفوق، تتذكروا طرزان؟ ليكوا هيدي هاي اللي شايفينها هون قد ايه بتقدر تحمل؟ كان مكتوب ال 2 سم بتشيل 375 كيلو. عم تتخيلوا 2 سنتي عرض 2 سنتي من هيدي الشجرة or whatever، 2 سنتي بتقدر تحمل 375 كيلوغرام. 2 سنتي. تخيلوا إذا وحدة عريضة منا مثل هاي مثلا، ما بعرف إذا هيدي منا، بس إنه بيحملوا سيارة هو يعني مرتاحة. إيه لايكو سانيتايزر شفتوا؟ حاطين سانيتايزر يعني stay safe. هلا نحن مش سيف ولا شوي. لا ماسك ولا كفوف ولا شيء. بس خيي خلص والله تعبنا يعني يا جماعة، مش معقول. بس اخذنا كافي خلاص. ايه خلص ما هو الكافي. نحن نيكست، نحن دورنا بعضهم. غريب. كل شي هون معلق بالهوا خيي، ما في شي على الارض، كله بتطلع فيه معلق بالهوا، بتروح وبتجي بالهوا وبترنات بالهوا. طيب علو هيدا 737 متر، 737 متر. رح نطلع هلا فيه لفوق بهيدا الترين المعلق بالهوا.
وهيدي كانت الطلعة تبعنا. قالت لنا انه كان في Alright guys, مطارح. so as we dock in there will be a bump or so. It's just the guiding post helping us dock in. Doors are going to open up on the left hand side, top and bottom. Now as we exit and head down the hallway, please remind yourselves to maintain the social distancing between each family's bubble and use the hand sanitizer. Another reminder to maintain social distancing. Thank you. باي باي. وصلنا هلا رجعنا مطرح ما جينا. والحلو بالفكرة يعني وين ما بتروحوا بيفسروا لكم شو في شمالكم، شو في يمينكم، شو في فوقكم، تحتكم، كل شيء بيفسروا. انا ما راح اقدر احط كل شيء بالفيديو يعني، بس كثير حلو انكم تيجوا وتشوفوا هون المناظر الحلوة والمعلومات يلي بيعطوكم اياها. اوكي رجعنا هون على الاوت. في مثل شوبينج، بتعملوا شوبينج تياب وكل شيء بتقدروا تشتروا من هون. بفكر اجيب العسل. عسل؟ مش تقول لي. العسل هنا شكله حلو، في اوفرز حلوه. شفت كيف؟ يا هون انا اجيب عسل. بدك العسل او اللي عم تبيع العسل؟ بدل لا. ميرسي عسل. ثانك يو. ده شو حلو قوي. Be tempted from Blackwood honey. If you want one, call 07000 000. يعني من الاخر خيي هيدا عسل. قد ايه حقه قالت لك؟ $20 for one, 35 for two. اوكي سو $20 للواحد، 35 للاثنين. انا يعني انا بحب العسل، بس انه انا عسل سو عم تغزل بحال ما حدا بيتغزل فيي يا زلمه. عايز اقول حاجه، ان اول مره اقابل فادي كان النهارده. بصراحه شاب ممتاز، شاب اكتر من رائع، بيعمل مجهود جامد جدا قبل الفلوجز بتاعته، بيجهز he's reading, he's preparing before any vlog, so he's giving you the right information. ثانك يو يا مايكل، ثانك يو. هيدي شهاده حيه من حدا بروفيشنال فوتوغرافي، يعني اذا عم بيقول لي هيك يعني خلص انتهى البيان وبارك يا سيد، بتعرفوها هيدي. طب نحن هلا تغدينا، كنا ميتين جوع الان، بعدنا بلا اكل. اكلنا، هلا رايحين سواقه ساعتين بعيد عن مطرح ما نحن البلو ماونتنز، على اوبرون. يعني اذا عملتوا لها سيرش ما رح تلاقوها، لانه اصلا يمكن عم نلفظها غلط. بس بس هيك منطقه بعيده شي ساعتين. هونيك في ثلج، هلا عم تثلج، رح نروح ان شاء الله يكون في ثلج، مش انه في ثلج، ان شاء الله يكون في ثلج. رح نطير الدرون وهيك نفرجيكم مناظر حلوه. ولو حظك فوز زغزغه، يا ما ناس بدأت من تحت الصفر تدلع وتنغنغوا، ولو الظروف هتسقف سقف وقف، سقف اوعى توقف. بدي اقول لكم انه كمان ما في ارسال، اوكي؟ يعني بالبلو ماونتن مطرح ما كنا تحت بالغابه ما كان في ارسال، وهلا نحن على الطريق رايحين لاقطين انجا يمكن بار وحده. انا صراحه مش لاقط هلا شيء، بس مايكل لاقط. انت يمكن شفتها بس ما في انترنت، انه مايكل مثل ما بتعرفوا انه مايكل من مصر، بس مايكل نحن رايحين هلا على الثلج نشوف الثلج. انا من لبنان، يعني الثلج بيكون بعيد عني 10 دقايق، من الساحل للجبل في 10 دقايق. بس مايكل هيدي رح تكون شو اول مره. انا الثلج اللي شفته عندي كان في الفريج، ده اكتر حاجه شفتها. مايكل الثلج الوحيد اللي شافه هو بالفريج عنده، بس بالبراد. يعني هيدي اول مره بحياته رح يكون بيشوف الثلج. I'm so excited. تنشوف هلا ردة فعله كيف.
ليكو هلا عم ينزلوا الثلج قدامنا، يعني عم تشتت، شو بيقولوا، عم تشتت ثلج، عم تتلج عم تتلج قدامنا، عم تنزل ثلج يعني. يا جماعة بدي بشرفكم يلي بيشوف وائل كفور يسلم لي عليه كتير. ها هيدي معقول تشتي بآب وتتلج على الدنيا كلها؟ نحن هلا بأوغست بآب، ليكو التلج. بعد ساعتين سواقة وصلنا على التلج. مايكل لأول مرة رح يكون عم يمسك التلج بإيده. لسه حمسكه، انا بجهز اهو. روق بلا الكفوف، أول شي امسكه بإيدك جربه. يا عم ساعة. انا مستحمل من غير تلج عشان امسك التلج. وري الناس المنظر عامل ازاي. تلج تلج. ساعة. واو تلجت بآب. ماشي ماشي ماشي. تلج. طب وهيك بالمبدأ بيكون خلص مشوارنا. مثل ما شفتوا النهار كان كتير متعب، بلشنا من الساعة 7 الصبح، هلأ راجعين على البيت الساعة 9 بالليل. كان نهار حلو ومتعب بنفس الوقت. كان نهاري أنا ومايكل أكيد. يوم كان كتير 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 حلو، وشرف كبير اني تعرفت على مستر فادي حبيبي يا مايكل. وانطرونا وانطروا الصور. احكي بالمصري. عم بجرب يحكي لبناني مش عم تزبط معه. لا حاولها سنة. وانطروا صور الموديل فادي على الانستا بتاع فادي وعلى الانستا بتاعي. استنونا. فمثل ما قالكم يعني انا رح اترك كل اللينكس تبع الانستغرام والفيسبوك تبعنا بالديسكريبشن تحت. ان شاء الله تكونوا حبيتوا الفيديو، ما تنسوا تعطوني لايك وسبسكرايب. بشوفكم فيديو جديد بمطرح جديد. سلام. with